السلام عليكم مع المهندس حمزة ومرحبا بكم في سلسلة جديدة على القناة. السلسلة التي تحمل عنوان تجارب خريجي الأقسام التحضيرية. لو كونسيبت دو لا سيري هو أننا إن شاء الله غادي نبقاو نستضيفوا مجموعة من خريجي الأقسام التحضيرية باش يتقاسموا معنا التجارب ديالهم بهذا السلك. الهدف بطبيعة الحال هو أن لي توبان اي توبين يستافدوا من هذه التجارب، وبطبيعة الحال كنتمناو أن التوفيق يكون الحليف ديالهم باش حتى هما يرسموا يعني النجاح في المشوار الدراسي ديالهم ويلتحقوا بالمدرسه اللي كيتمناو انهم يمشيو ليها بعد سنتي كفاح بهذا السلك. في الحلقه الاولى من هذه السلسله لا تيماتيك ديالنا غادي تكون متمحوره حول موضوع طريقه الدراسه في الاقسام التحضيرية نزولا عند طلب مجموعه من المتتبعين. لهذا المنبر كنوجه لهم الشكر الكبير. الضيف ديالنا في هذه الحلقه غادي يكون خريج لو كونكور ناسيونال كومان دو لاني 2014 اللي غادي يتقاسم معنا التجربه ديالو بطبيعه الحال خصوصا حول الموضوع المختار لهذه الحلقه. دونك بور سو كي سون انتريسي خذوا عافاكم ورقه وستيلو وركزوا معنا مزيان، ما نطولش عليكم، نستضيفوا الضيف ديالنا ونبداو على بركه الله مع الضيف ديالنا. اول حاجه سي عبد العظيم، شكرا على قبول الدعوه. مرحبا سي حمزه. نبغيوك سي عبد العظيم انك تقدم راسك للمتتبعين، عطينا نبذه على المشوار ديالك. مرحبا. الوغ عبد العظيم بوعسا من مواليد اقليم الرشيديه، بالضبط بقصر ايغلي. كبرت في ايغلي وتبعت الدراسه ديالي حتى الباك. من بعد ما حصلت على الباك في شعبة علوم فيزيائيه التحقت بمركز الاقسام التحضيريه شعبة الرياضيات بثانوية ابن طاهر الرشيديه. من بعدها وفق الله باش ندوز الكونكور كومان ناسيونال ديال البريبا وندير لينيم اللي هي حاليا المدرسه الوطنيه العليا للمعالم بالرباط، من 3 المدارس الاوائل في المغرب حاليا. واستفدت من ليشونج ديال ليكول مع دي زيكول في فرنسا، ودرت الدبلوم كملت الدراسه ديالي في فرنسا في شعبة الميكانيك في مدرسة معادن بدوي. حاليا كما كتعرف السي حمزة انا خدام في شركة اللي هي فيليا ديال فانسي في الدومين ديال الفيروفيا السكك الحديدية كمهندس صيانة ديال دي ماشين اللي كنخدمو بهم باش نديرو كونستركسيون باش نبنيو السكات اللي كيمشيو فوق الدرب. جميل جدا سي عبد العظيم، تبارك الله عليك. دونك سي عبد العظيم، لا تيماتيك ديالنا ان شاء الله غادي تكون متمحوره حول لا ميثودولوجي دو ترافاي دون لي كلاس بريباراتوار et également sur ton expérience et ton retour d'expérience في هذا السيكل هذا. دونك اول حاجه سي عبد العظيم كما بديتي في الاقسام التحضيريه بطبيعه الحال سيتي في لاني 2013 فوالا. دونك كما بديتي عاود لينا على كيفاش جاتك يعني الانطلاقه في الاقسام التحضيريه، شنو هما التحديات والصعوبات اللي واجهتك؟ مرحبا. دونك البدايه ديالي في الاقسام التحضيريه كانت في 2012 ماشي 2013. مجموعه التحديات لقيتهم في الطريق ديالي. انا غنركز على 4 اللي حيت هما كنعتبروا لي التحديات فريمون يعني مهمين جدا. الاول كان هو البعد عن العائله، حيت انك ما بقيتيش كتنعس في الدار وليتي كتنعس في الانترنا. الثاني هو اللغه، كنا كنقراو بالعربيه ولينا كنقراو بالفرنسي. والثالث هو انني كنت شعبه فيزيائيه وليت شعبه رياضيه، كان عندي واحد النقص ديال الدروس شويه ماشي بزاف، ولكن المشكله هو نفسيه اكثر من هي في المستوى الدراسي. والمشكل الرابع هو ديال ليزوطاج اللي كان حتى هو نفسي، وبعض الاحيان كيدوز حتى هو ان داك شويه العنف الجسدي اللي كيفرغوه صحاب الدوزيام اني الى غير ذلك. دونك السي عبد العظيم، هاد العوائق هادو تقدر تقول لنا شحال د الوقت خداو لك وهما سميتهم عوائق، يعني باش قدرتي تفوتهم شحال د الوقت تقريبا خداو لك؟ الوغ نبدا من الرابع، اللي المشكل الرابع اللي هو البيزوطاج. كانت السيمانه الاولى كانت سيمانه كامله، ولكن بقات العواقب ديالو تبع واحد السيمانه الثانيه بالنسبه للنفسي، ولكن بقات كذلك تقريبا واحد الشهر، لان البيزوطاج ما كيخليكش ترتاح باش تقرا، بالتالي مجموعه ديال الدروس اللي فاتوك. وإلا خدينا عوامل اخرين فهي تقريبا نقدر نقول مجر على 80% ديال الدوره الاولى، بالتالي واحد شهرين وكان العواقب كلهم مشاو لمده شهرين. داكور سي عبد العظيم. دونك
في هذه البيريود هذه بطبيعه الحال انت كنتي كتحاول تقلب على ذاتك وتقلب على الميثودولوجي دو ترافاي في الاقسام التحضيريه. واش ممكن تحاول تعطينا نبذه على ديك لا ميثودولوجي دو ترافاي ديال البدايه؟ كما قلتي حاولت تقلبت على لا ميثودولوجي باش خدمت بزاف ديال الميثودولوجي اللي ما سبقوش في البدايه. غادي نحاول نركز على وحده زعما اللي كنت طولت فيها شي شويه بطبيعه الحال هي ما صدقاش. دزت من بعد وحده اللي غادي نناقشوها من بعد ان شاء الله. الوغ لا ميثودولوجي اللي كنت دزت هو اول حاجه خديت لا ديسيزيون باش انني نبقى نعتمد على الكور ديال البروف، وبالتالي 80% كناخذ الكور ديال البروف كنحاول نقراه حتى ما نفهمش عاد كندوز لواحد اخر. الحاله الثانيه ان في القسم كنحاول نكتب داكشي اللي قدرت نكتبو اللي ما قدرتش نكتبو، سواء حيتاش البروف كيجري او لا حيتاش اللغه ما ساعدتنيش، المستوى ديالي في اللغه الفرنسيه ما ساعدتنيش خاصه في لي مو تكنيك كنخليهم خاويين. وبالتالي كناخذ واحد 20% في القسم كنمشي للدار كنبقى نخدم بالليل تقريبا واحد ساعه ونص ديال الفيزيك، واحد ساعه ونص ديال المات، والاغلبيه ديال هذا الوقت كنجلس غير باش نكمل الكور داكشي اللي فاتني ما قدرتش نكملو في الدار، وباش نقرا باش نفهمو او لا باش نحفظو وانا فاهمو بيان سور. يعني هكا هاد كان ميثودولوجي. ما كاينش دوطخ اكتيفيتي، ما كاين لا سبور، ما كاين لا فيفا، ما كاين لا بي اس، ما كاين لا تفرج لا والو. يعني قرايه تقريبا واحد 5 سوايع في النهار، ساعه ونص ديال المات، ساعه ونص ديال الفيزيك، ومره كندير شي ماتيريال اخرى على اس اي لانفورماتيك، وكنت هامل اللغتين الانجليزيه والفرنسيه. داكور سي عبد العظيم. دونك كيف ما قلتي لينا هذا الشيء هذا تقريبا اثر لك على النفسيه ديالك في ظرف سريع. التربيه على النفسيه ديالي في ظرف سريع. علاش؟ حيتاش انا كنخدم بزاف كما قلتي لنا 5 سوايع في النهار، 5 سوايع في النهار، ولكن النتيجه بالنسبه لي ما عطاتش، ما كتعطيش. يعني كتبقى النقاط، يعني كتبقى شحال من حاجه ما فاهمهاش، الكورب اللي براسو كتعتمد عليه ما كملتيش. واحد النقطه مهمه قلتي كتخدم يوميا الماط ويوميا الفيزيك، يوميا الماط، يعني بجوج بهم يوميا وما كنكملش حتى الكور ديال البروف. فوالا كتبقى تضارب مع الكور ديال البروف اللي كتبتيه في القسم وما كملتيش. عادي. فين هو الوقت باش تخدم لي زيكزيرسيس وباش تخدم لي بروبليم وباش تخدم شحال وشحال. هذا الشيء ما كنتكافاش معاه، هذا الشيء ما كنتش كنتكافى معاه. داكور. وبالتالي او مون دوني قلت يفو اريتي، ماشي هذه هي لا ميثود. يفو تروفي واحد لا ميثود اللي غتكون اللي تعاوني. بوتيتر شي حوايج اللي صعاب باش تفهمهم غادي نعترف بانني ما نقدرش نفهمهم، وبالتالي ما نقلبش على 100% في الكور، نبحث على 8% في الكور، نحاول اوغمونطي لا رونطابيلتي ديالي في القسم مع البروف. وبالتالي نقدروا نهضروا على مثلا لا ميثود اللي استعملت من بعد اللي هي اول حاجه. ندوزو على بركه الله. اول حاجه لا ميثود هذه اللي ولات ناجعه، عندها نجاعه، اللي هي بدات في الاخر ديال الدوره الاولى وتقريبا تبدات في الوسط ديال الدوره الثانيه. تبارك الله. وبالتالي شنو لا ميثودولوجي باش انني كل نهار ساعه ونص ديال المات، ساعه ونص ديال الفيزيك وقفتها. كنقرا تقريبا 3 مرات في السيمانه. كنحاول ندير واحد الريزومي ديال الكور اللي درت. اوغمونطيت لا رونطابيلتي في القسم ديالي. علاش؟ اول حاجه لي مو تكنيك وليت فاسيل ممكن نفهمهم. بالنسبه لافاك اسمح لي، بالنسبه للريزومي راه غنحط لكم شي تصويرات في شي قنيت هنايا ديال لي فيش دو ريليكتور ديال لي كور اللي كان كيديرهم السي عبد العظيم. كنت كنديرهم براسي اللي كيعاونوني باش نفهم. داكور. دونك كما قلت اوغمونطيت لا رونطابيلتي ديالي في القسم. كيفاش درت هاد الاوغمونطاسيون، كيفاش طبقات. هو اول حاجه ان لا لونغ يعني ولات مساعداني، وليت كنفهم دي مو تكنيك. ثاني حاجه وليت كنعرف اصدقاء اللي عندهم النيفو تبارك الله عليهم في الفرنسي، وبالتالي في القسم في لي طون مور كناخذ التفسير ديالهم باش كنكمل الكلمات ولا الجمل اللي فاتوني. حاجه اخرى ولات عندي الجرأه انني كنوقف الاستاذ باش نسولو ما فهمتش هذه او لا عافاك عاود هذا في خاطر اللي ما نوطيش. ومره كنستغل في لافان ديال الحصه كنمشي عند الاستاذ واحد 10 مينوت 15 مينوت في الاخر مثلا مع 12 ما بين 12 و 12 ربع كنسولو سواء على شي حاجه شي بارتي في الكور ديال هذاك النهار او لا شي حاجه دازت. وسي عبد العظيم يعني سؤال، بقيتي وافي الطريقه ديالك ديال انك كتحاول تقرا في الكور ديال الاستاذ ديما حتى في لا ميثودولوجي اللي ناجعه؟ نقدر نقول بان هذه هي الحاجه الوحيده اللي ديسيزيون اللي خديتها من البدا وبقات جوسكا لا فان حتى السي ان سي. وبالعكس حتى تقريبا حتى الدوزيام غيديني مع دولينا كنبغيو نبحثوا اكثر، فهمتي. داكور. وزدت اهم حاجه زدت شويه باش ننفس على راسي دي زاكتيفيتي. كانت عندنا ديجا حصه ديال السبور، زدت 2 حصص. يعني انت كما قلتي في الميثودولوجي الاولى بين الاشياء اللي عذبات هي مغالمو عييتي، ما كاين حتى شي حاجه اللي كتبرد عليك. ما كاينش شي حاجه. دونك انت في هذه الميثودولوجي اللي وصلتي ليها
طلعتي النجاعه ديالك، وليتي كتستغل الوقت في القسم، نعم وليتي عندك المفردات التقنيه ولفتي عليهم، درتي اصدقاء اللي تقدر تمشي تسولهم، عارفهم عندهم واحد كيكتبوا الكور ايتترا، دونك تقدر تسولهم. وليتي ايضا الشيطوه، وليتي كتسمع في شي حوايج ماشي ضروري تفهم 100% كلشي، ماكسيموم بوسيبل. وليتي ماشي ضروري يوميا تقرا الماط والفيزيك، وليتي كتقرا واحد النهار الماط، لا غد ليه فيزيك، واحد النهار بحال هكا. اكزاكتومون. الشيء اللي كيخليك مثلا في ظرف 4 سوايع تكونسونطرا على ماتير وحده ولا 3 سوايع اكزاكتومون على ماتير وحده دو ا زد، وكتثبت لي كونيسونس ديالك فيها باش تدوز. واهم حاجه نعم. اهم حاجه هو درت ان جروب دو ترافاي. لقيت واحد الصديق اللي كنتفاهم معاه، كنجلسوا اطر بحال كيما جالسين دابا حنا، كل واحد كيشد الدفتر ديالو وستيلو، بارفوا كنخدموا نفس الحاجه، كنحطوا مثلا ايلونسي ديال المات ديال الفيزيك، كل واحد كيخدم بوحدو، يعني سي ان ترافاي انديفيديوال ولكن مع الجروب. هذه مهمه، هذه قضيه مهمه سي عظيم. نعم لوبجيكتيف انديفيديوال اون جروب، ماشي ترافاي دو جروب. ترافاي دو جروب غيولي مهاوده، حيتاش يعني ماشي واحد تشد فينا ستيلو ورقه كيجاوب والاخر كيشوف فيه، لا كل واحد هاز الدفتر ديالو، كل واحد هاز ستيلو ديالو، كل واحد كيفكر بوحدو وكيجاوب، حيت لا سي ان سي راه غتكون جالس بوحدك. اكزاكتومون. هذا هو فاش نوحل انا كنقدر ندير استشاره، فاش شي واحد هو يقدر يدير استشاره. والهدف هو اننا نستافدوا من لي كاليتي ديالنا. علاش؟ حيت لوبجيكتيف هو اننا ناخذوا دي زاستوس اللي غندوزو بهم لو كونكور ناسيونال كومان، حيت لو كونكور ناسيونال كومان غادي يكونوا دي زاستوس اللي تعلمنا لهم في التمارين ديالنا، اللي ربما وحده منهم هي هذيك اللي صاحبي عطاها لي واللي انا عاوتاني عطيتها له. دونك لوبجيكتيف هو انني الا وحالت في شي حاجه نقدر نسولو، كنعرف غادي يعطيني لاستيوس باش انني نفهمو، ملي غنفهمو غادي نديرو، ملي غنديرو تقريبا غيولي محفوظ. افورس دو فير غيولي محفوظ. حتى هي في سي ان نهبط عليه. هادشي جميل. هو ماشي بالضروره تخدموا نفس الحاجه. انا كنعقل شي مرات انا كنت كنخدم المات هو كيخدم في الفيزيك، شي مره كيخدم هو الفرنسي، شي مره كيخدم الاس اي، مره انا الانفورماتيك، ولكن الاهم هو ان كاين بعض المرات كنكونوا بثلاثه اربعه، ولكن كنلاحظ فاش اننا اون فوا كنوصلوا اربعه كتولي لا رونطابيلتي شويه ضعيفه، ثلاثه سي لي بيان. دونك كاينه مساله مهمه، يعني خصنا نوجهوا رساله لي فيوتور توبان اي توبين. الاختيار ديال الصديق ديالك اللي الا باغي تخدم اون جروب خصك تعرف تختار الصديق ديالك. نعم نقطه مهمه، نقطه مهمه جدا. انا ما غنقولش بانني درت شي فور باش نختار، سهل على الله وتعطيها مرضي الوالدين. الحمد لله. جميل جدا. مي مزيان يعني نعم لو جروب ما كنخدموش مع اي واحد، حيت سينو نقدروا نضيعوا وقتنا ووقته. نعم تري بيان. دونك لا ميثودولوجي دو ترافاي فينا وصلت لينا. واش مازال عاقل عليها دي بوكا اللي قريتيهم، ولا تقدر تقول للطلبه اللي دابا كاينين في اقسام تحضيريه ولي فيوتور، يعني انهم ماشي ضروري كاين ان بوكا يقدروا يقلبوا البوكا اللي عجبو، راه ما كاينش زعما حدود كلهم مزيانين، ولا كيفاش النظام؟ هو بالنسبه لي الكتوبه باش قريت ما بقيتش عاقل بزاف، ولكن كما قلتي راه تقريبا الكتوبه فين اللي خديتي حاول تشوف شي كتاب اللي كيناقض بك انت وخدم. الا كنت نقدر نقول بان مثلا في المات باش تكمل لي كونيسونس ديال الكور ديالك، الا عندك شي حاجه ناقصه باش تلقى دي زيكزيرسيس دابليكاسيون، كاين توتون. داكور. كاين في الفيزيك كاين واقيلا كنعقل واحد هذا بقى ثابت لك في دماغك يعني كنتي كتستعملو انت في الرياضيات، كانت حيت كيعاونك باش تفهم الكور وباش تطبق الكور. داكور. وكاين واحد اخر اللي هو سميتو جوبونس اليبس ديال الفيزيك، حتى هو كان تيعاونك باش تطبق الكور باش تخدم. سينو بالنسبه لي بروبليم حاولوا تلقاو لي ديال السي سي بي راه كيعاونوا، حتى هما مهمه القضيه هذه ديال السي سي بي. واقيلا بدلوا لها السميه السي سي بي. اكزاكتومون. هذا الكونكور هذا في الوقيته ديالنا كان سميتو سي سي بي، دابا بدلوا السميه. مي فاش غتقلبوا على لي كونكور القدام غتلقاوه سميتو سي سي بي. سي ان كونكور فرونسي اللي كيعطيك دي بروبليم كيكونوا سوا كلاسيك، سي كوا ان بروبليم كلاسيك. ان بروبليم كلاسيك كتكون فيه كيبلاي الكور دو ا ا زد، وكيكون فيه واحد شي مرات تكون فيه واحد القلب اللي صعيب باش تلقاه. هذاك لاستوس خاصك تكون عارفه، خاصك ديجا دزتيه، فهمتي يعني. هذا ابليكاسيون ديريكت للكور وكيكون فيه بارفوا دي لاستوس. وهذا انا كيعاونني باش نعطي الا سمحتي لي، يعني مهم يعني فاش وصلتي لا ميثودولوجي ديالك ماتور لي زيكزارسيس كنتي كدير لي زيكزارسيس الكور، وايضا دي بروبليم طوال ولكن دو تيب سي سي بي. علاش؟ حيت هما كلاسيك، حيت هما كيعطيونا داك لي زاستيوس اللي قريب بزاف ان شاء الله للسي ان سي. اكزاكتومون. الكونكور ماروكان. اكزاكتومون. جميل جدا. السي عبد العظيم، ندوز بك دابا للصيف. نعم. الصيف ما بين بروميير اني ودوزيام اني كي داز عندك، وكيفاش تنصح لي توبين يدوزو؟ الوغ الصيف، انا اول حاجه باش بدا الصيف
خديت واحد 2 سيمانات ما درت والو. من بعد قررت باش انني نبدا نخدم شي شويه. درت واحد البروغرام باش نبقى نخدم تقريبا واحد 4 حتى 8 سوايع في السيمانه. بديت السيمانه الاولى خدمت واحد شويه، راجعت لي ريزومي اللي كنت كندير في المات وفي الفيزيك. من بعد خدمت واحد البروبليم كان في الفيزيك ومالوغوزمون ما كملتش. انا كنصحكم وليو خدموا شويه في الصيف. ما تنساوش كتسمى عطله والهدف الاساسي ديالها هو الراحه، ولكن العقل ديالنا خصو يبقى ولف شويه على الخدمه. ما يموت العقل ديالنا، راه كيولف، كتولفوا على شي حاجه كيبقى تابع. دابا انا استعد علي مثلا انا ان طوبا عندي الانرجي في الصيف، عندي الكانو باغي نقرا، واش تقول لي فرق على الانرجي ديالك قرا نستغل هذيك الانرجي ولا شنو تقول لي؟ يعني انا في هذه الحاله ديال فريمون عندي لا فولونتي، ماشي شي واحد اللي عيا من السوب ومحتاج الراحه، فهمتيني؟ انا غادي نقول لك قرا ولكن ما تنساش ولكن ما تنساش ولكن خذ الراحه. ما غاديش نقول لك نوعا مرتاح، ماشي كل نهار دير لي 8 السوايع. انا بالنسبه ليا ما ننصحكش، ولكن مثلا دير كل نهار 3 السوايع حتى 4 السوايع سو باغي كوريكت، فهمتي؟ ولكن باش دير بزاف راه والو، وعاوتاني باش ما دير والو راه حتى هي ما مزيانش. انا جو بونس المينيموم دير واحد جوج الحصص حتى 3 في السيمانه المينيموم، وماكسيموم هي واحد 3 السوايع في كل نهار. داكور. السي عبد العظيم اسمح لي غادي نتطفل عليك انت ضيف، ولكن انا غنصدق نجاوب على واحد السؤال. غنعطي كومبليمون من التجربه ديالي. يعني بالنسبه لي بوكا انا كان كيجيني في الرياضيات كان كيعاوني بزاف داك لي زانكونتورنابل في لي ماتيماتيك، فيه نيت دي زيكزارسيس اللي فيهم داك لي زاستيوس اللي كيتحطوا في سي ان سي. حتى هو مزيان وهي عقلت. دابا فكرتيني فيه شكرا. خدمت به شي مرات كما قلت لك الكتب ماشي ديما كتقلب على شي مرات كتلقى شي بروبليم في شي كتاب اللي زوين. اذا الاخوان ما تسمعوش سميات الكتب اللي كنقولوا لكم، راه فريمون كاع الكتب يقدروا يكونوا مزيانين، مي سيبليو دي بروبليم كلاسيك كوم دو تيب سي سي بي. وما تنساوش الا كنتي كتفيزي كونكور ماروكان، كنتي كتفيزي مين باري في سيبلي كوميم هاد لي كونكور هذا. وما تنساوش راه انا كنت داير الثقه بزاف في البروف. حيت علاش؟ حيت البروف راه حتى هو داز في واحد المستوى اللي بينا، وراه تبارك الله خدا بروف لاغريغاسيون باش كيخدموا، وبالتالي راه عندهم واحد النيفو، عندهم واحد التجربه وعارفين بزاف د الحوايج. انا كنت كنثق فيهم وكنسولهم، يقدروا يعطوك الكتب اللي ينفعوك، يقدروا يعطوك بزاف د الحوايج. هما كيعرفوا بالاكثر من ذلك هما كيشاركوا مع الناس اللي كيحطوا في سي ان سي، وبالتالي كتكون عنده فكره. هو يقدر يكون حاط ديجا شي بروبليم مقترحو، وتبارك الله كتلقى استاذ عنده خبره ديال 20 عام 30 عام، يعني شاف داك لي سيكل كيفاش كيتعاودوا. يعني ما شاء الله كتلقى فريمون. كانوا عندنا لي بروف تيقول لك هذه كتحط كتحط يعني برافو. وهذا نصيحه سمعوا الاساتذه ديالكم، ومن هذا المنبر تحيه كبيره للاساتذه اللي قراونا اللي الحمد لله باقي اون كونتاكت معاهم. دونك بطبيعه الحال في كل شيء اساتذه اللي يغفر لنا اليوم، ولكن ما خصناش نعمموا. جميل سي عبد العظيم. دونك اوكي دزنا الصيف، لا ميثودولوجي دو ترافاي في دوزيام اني راك انت ديجا وصلتي لا ميثودولوجي ماتور. دونك غادي ننقص بيك لمرحله فان مارس فاش سالينا البروغرام ديال لي كلاس بريباراتوار، وغادي نبداو لا فاز بريباراتوار ديال لي كونكور. الناس اللي غيدوزو الكونكور لي كونكور فرونسي كيدوزوهم في لو موا دافريل فان افريل، الناس لو كونكور ماروكان في مي ماي هكاك. دونك انت السي عبد العظيم هاد لا بيريود هادي فاش سالا البروغرام اشنو اختاريتي دير؟ هو كاين دو شوا. هو نبقى في السونتر ونكمل البريباراسيون، سوا نبقى في السونتر ولكن نبقى خدام في الشومبر تاعي بوحدي، اولا نمشي للدار 3 شهور. جميل. ولكن اون جينيرال سي دو تبقى في السونتر ولا تمشي للدار. انا اختاريت لو شوا انني نبقى في السونتر، او بلو بريسيزامون نبقى نشارك مع لي بروبوزيسيون اللي عطاونا لي بروف ديالنا، surtout le prof de maths ou de physique. C'est-à-dire une phase préparatoire dans le centre avec un accompagnement des professeurs du centre. Exactement, انا نعطيك الديتاي. بحال شي استاذ تيدير لك السوايع فابور، ما كاينش ما احسن. اكزاكتومون. دونك باش نعطيك الديتاي، الاستاذ الفيزيك ديالنا تنشكرو في هذا المنبر، كان تيجيب لنا كل حصه كيجيب لنا ان بروبليم اللي هو كيعتبرو راه واحد السوجي فهمتي اللي بوتونسيلمون يقدر يتحط، وبالتالي كنحاولوا نخدموه. كنمشيو درجه غالبا كنا كنديروا كيعطينا مثلا واحد نص ساعه، كنفكروا شويه في البروميي دوزيام تروازيام حتى كاتريام كيسيون كيدور علينا في هذيك نص ساعه، كيعطينا الكوريجي كنديروا اونصومبل في السبوره، عاود كندوزو و سي دي سويت حتى كنكملوا. غالبا كيجيب لنا بروبليم مثلا في لا ميكانيك اللي كنبداو ا زد،
من بعد بروبليم مثلا في لوبتيك بدو ازيد اللي هو بالنسبه ليه بحكم التجربه ديالو كيعتبرهم دي سوجي بوتونسيال يقدروا يتحطوا. يعني ما كيتسالى داك الشهر بريباراسيون تا كتلقى عندك في كل تيماتيك ميكانيك اوبتيك اونديلاتوار اوبتيك جيومتريك اتسيتيرا ان بروبليم اللي غتراجع فيه كي فا تو سيرفير باش دير مراجعه. انت كتراجع الكور باسئله اللي يقدروا يطيحوا عندك اسئله بحالهم. اكزاكتومون. يا با ميو وفي لا كوريكسيون بروف بارفوا كيحط لينا دي بيتي ريفيزيون ديال شي حاجه اللي نسيناها. اما بالنسبه للاستاذ المات اش كيدير كيجيب لنا كاريمون دي سي ان سي كيحطوا لينا كل حصه كيعطينا لنا ساعتين كنخدموا مثلا لا يقدر الله لا بارتي وفي ساعتين اخرى كنصحوا عاود حصه اخرى ساعتين وساعتين اخرى كنصحوا. يعني في اون سيمين كنخدموا يعني واحد الكونكور يعني كنخدموا مات 1 ومات 2 في اون سيمين. يعني اوبو ديال اموا راه كنخدموا 4 اكزومبل ديال سي ان سي فيهم مات 1 و مات 2. داكور. وطبيعة الحال تو ديجاج اونكور دو طون كيبقى لك باش تزيد تخدم بوحدك في الدار داكشي اللي مازال بغيتي تخدمو. الوغ بالنسبه لهاد السيونس ديال الفيزيك وديال المات كنا كنديروا الصباحات كنخدموا يعني واحد الصباح مات واحد الصباح فيزيك واحد الصباح مات واحد الصباح فيزيك وبالتالي كتبقى حنا العشيه كلها. اول حاجه كيشجعك باش انك تفيق الصباح باش تخدم وبالتالي كتنعس بكري بالليل باش تفيق الصباح. والحاجه الثانيه كيبقى لك الوقت العشيه اغلبيه كانت الصيف كنسخوا الحال وبالتالي فاش كنتغداو سواء كناخذوا واحد شويه البوز كنعسوا شويه بعد كنوضوا نقدروا نمشيو نلعبوا شويه السبور نلعبوا شويه الكره شويه التنس الى غير ذلك. ان بو دومبيونس سي امبورطون سورتو في ديك لا بيريود. شي مرات البلاي ولكن البلاي شويه المشكل ديالها هو انك فاش كتبدا ما كتساليش دونك كنحاولوا تسكتوا تحاولوا تكونتروليو راسكم سي جامي. يعني الا درتو الرياضه ديروها فيزيك ولكن اون ميم طون ما ايفيتي شي بليسيور ولا شي حاجه. اكزاكتومون ما توصلش شي مخاطره شي فهمتي شي موفمون اللي تقدر تاثر لك على البريباراسيون ديالك. سي امبورطون. وفي العشيه كيبقى لي كما قلت لك مره كنخدم الاس اي مره لافورماتيك ولسوء الحظ انا كنت درت واحد الخطا كنت هام اللغتين كما قلت لكم في البدايه خاصه لونجلي والفرنسي. علاش كتقول خطا؟ انا بغيت نعرف السي عبد العظيم حيت كما قلتي لينا ملي ديتي ديالك الاولى كان عندك مشكل في اللغات يعني ميم لي تيرم تكنيك في الماط ولا الفيزيك لقيتي صعوبه معاهم ودابا يعني كتقولي كتعتبروا انت كخطا انك ما قريتيش ما عطيتيش tu n'as pas sacrifié du temps pour les langues فالاكسنت التحضيري. علاش حيتاش بالنسبه لي انا دابا في حاليا اعتبرت بانني هذيك اللحظه ماشي حليت المشكل تهربت من المشكل واجلته حيتاش ما حليتوش في بروميير البريبا ما حليتوش في دوزيام البريبا ما حليتوش في بروميير في لينيب ما حليتوش في دوزيام في لينيب ما تحل هذاك المشكل حتى جيت لفرنسا حتى وليت اوبليجي بحال كاموني يعني حتى وليت اوبليجي الا ما حليتوش ما غنجح. ولينا بالتالي في الفرنسي والانجلي حاولنا باش اننا نوصلوا للنيفو اللي طلبوا منا الاساتذه واللي كيطلبوا منا المدرسه اللي كانت على فرنسا باش تاخذ الدبلوم. اللي سمحتي لي انا كمان نبغي نوصل هنا واحد الميساج ان 2 ans de prépa c'est on prépare quand même pour un concours. نعم. يعني راه حنا في مباراه. نعم. وكاين كونفيسيون عند مواد. نعم. يعني فاش كتدخل لهذيك 2 ans كيخصك دير واحد لا استراتيجي واحد لا بوليتيك بحال انت واحد الكوتش خصك تسير ديك العمليه وما تعرفش تسيبلي نقاط القوه نقاط الضعف باش دوز الكونكور. انا ليا لوبجيكتيف اللي كنت درت وبان لي بان توغي بي فير ميو في واحد الحوايج منهم اللغات بان الكوفيسيون ديال الفرنسي اللي هو 4 ما كيبانش قدام 14 ديال المط. داكور فهمتي ولكن من بعد كنكتشف بان باش تنجح في هذاك الكونكور خاصك تكون عارف عندك يكون عندك دي كونيسونس في المات ودي كونيسونس في الفرنسي في الفيزيك باش تنجح يعني دوز. ولكن الا باغي تكلاسا راه الناس كيتكلاساو بالفرنسي وكيتكلاساو بالانجلي وكيتكلاساو بهذوك لي ماتيير اللي كتعتبرهم انت ما زايدين ناقصين ما عاد لا فرق 20 في داك الفيزيك. اعتقد واخا يفرقعوا راه غيكونوا الناس اخرين اللي حتى هما غادي يفرقعوا هذوك يقدروا يجيو قيله من الاولى واخرين من الثانيه. يعني فريمون اللي غتلقاه من العشره الاولى ولا هذا راه دوك راهو كتلقاهم تبارك الله كتلقاهم غالبا متكامل وواعد في كل شيء. كتلقى غالبا مجال في المات وفي الفيزيك حيت بيان سور لي كونفيسيون 14 هادو 14 13 وكتلقاه مزيان يعني ماشي بالضروري يكون فهمتي مصفويق بزاف في الفرنسي ولا مصفويق بزاف في اللغه ولكن موا كتلقى عنده واحد النيفو اللي كيمكنو يتكلاسا مع الوالد. جميل. انا فقط نبغي نستغل الفرصه ندوز عاوتاني واحد الميساج هو ان مزيان يكون عندي طموح نتكلاسا مثلا الاول في السي ان سي ولكن او ميم طون ما خصوش يرجع داك مرضي انني الا ما جيتش من الاولى راه تسالى العالم. يعني انا كمثال
المثال سيء جدا، راني كلاسي 1623 في هذا الكونكور هذا، والحمد لله انا مزيان وخدام وبخير وداير بلاصتي. يعني لو كلاسمون il est important مزيان تكون امبيسيون، مزيان تخدم بوغ ان غون كلاسمون، ولكن خصك تعرف بلي حتى جيتي مكلاسي 1000 وشي حاجه سي با لا فان دو موند، غتكون عندك فرصه باش تلتحق بمدرسه كبرى وباش تكمل قرايتك. ديك الساعات كتبدا رحله جديده، هذه مهمه. نعم. بزاف الناس كيعطيو بزاف لينيرجي في عمليه ديال كلاس بريباراتوار اي بي يلاش كيدوزو لا كلاس ليكول دانجينيور كينعس. بصح خصنا نعرفوا بلي المشوار طويل، مازال ما كملش، مازال 5 سنين مينيموم، ومازال ما كملش. حنا مازال كنخدموا مازال كنقراو. جميل جدا. دونك حنا دابا عندنا عامين ديال الخبره في العمل، في مجال العمل، وباقيين كنقراو. نعم. جميل جدا. دونك السي عبد العظيم والله الا حوار كان زوين بزاف بزاف. مرحبا. وباش تعرفوا يعني الصديق عزيز عليا بزاف، حنا كنا دي كوشومبر في لينين. نعم. وجينا او ميم طون فرانس، وما كناش في نفس المدينه، وكنا في نفس لو سونتر دو كلاس بريباراتوار. نعم. دونك انا كنت فايت بعام، وابخي جي في 5 دومي. المهم حنا دابا باقيين اصدقاء الحمد لله. الحمد لله. دونك سي عبد العظيم كخاتمه، ما زعما واش عندك شي نصيحه اللي تقدر تقولها لي فيتور توبا اي توبي ايغالمون، حتى لي توبا اي توبي اللي كاينين هنا؟ غادي نبدا انا بالناس اللي عندهم الباك وباش يديروا الاختيار ديالهم مزيان، حيت حنا عندنا في المغرب، انا مثلا كنقصد مثلا في السونتر اللي كنت فيه انا مثلا في ديال ايغلي، كان عندنا مشكل ديال التوجيه، وبالتالي حاولوا تشوفوا التوجيه ديالكم واش باغي لو سيكل دانجينيور او لا الطب، حيت هذا هو هذا بالنسبه لي هذا هو الاختيار الكبير. الا باغي الطب لي كلاس بريبا ما دير بهم، حيت صعيب باش تقريبا فهمتي، يعني صعيب الا فوا دير كلاس بريبا غادي مشيتي في السيكل دانجينيور. وفاش دير سيكل دانجينيور وباغي دير الاقسام التحضيريه، خصك تعرف بانك خاصك تضحي واحد شويه، غتعاني واحد شويه، ولكن راه ان شاء الله غتوصل. وهذا وباغي نقول للناس اللي دخلوا اقسام تحضيريه تبارك الله عليكم، انا كنشجعكم. انا كون الا تعطي اختيار اخر غادي نعاود ندير اقسام تحضيريه حتى انا. وغادي يوفقكم الله ان شاء الله، وما تلاشيوش كما كان النتيجه ديالكم. واخا تكون 5 دومي ماشي مشكل، تعاود. كنعرف الناس بزاف كيديروا 5 دومي واصلين تبارك الله. اهم حاجه هو ما تلاشيش، كما كنقولوا جيب سينسي او لا موت وانت كتحاول تجيبو. جميل جدا. وشعاري انا اللي غنختموا به، ان الله يحب عبده الملحاح. الله يحفظك السي عبد العظيم. اذا شكرا جزيلا خويا. ولا للعقليه الصحيه، لا لعقليه الضحيه. il faut prendre les choses en main, on est des responsables. شكرا خويا عبد العظيم جدا. الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. السلام عليكم.